يا مساء الفل والجمال على أحلى متابعين في الدنيا. أهلا بيكم في قناة ملوكة الإخبارية. وحشتوني جدا وعارفة أني غبت عنكم كتير، بس رجعت الأسد هيبة ورجع لكم ومعايا الخلاصة اللي مش هتسمعوها في حتة تانية. تفاعلكم على فيديو امبارح فرحني جدا وشجعني أني أنزل لكم النهاردة بأخبار من نار. الدنيا مقلوبة، من أول أسعار الذهب اللي مش عايزة تهدى لحد تحركات مصر العظيمة وأخبار عن ترامب هتقلب الموازين. استنوا معايا لآخر ثانية وانزلي دلوقتي اعملي اللايك المتين والاشتراك عشان عيلتنا تكبر بيكي. يلا بينا نشوف ايه اللي بيحصل. نبدأ بأهم خبر وهو تحركات الرئيس السيسي النهاردة. الرئيس اجتمع لمتابعة ملف التصنيع المحلي والرسالة واضحة، مش عايزين نستورد، عايزين نصنع كل حاجة بإيدينا عشان نوفر دولار ونشغل الشباب. كمان في حملات تفتيش مفاجأة نزلت الأسواق النهاردة بتوجيهات من رئيس الوزراء عشان يراقبوا الأسعار، وفي كلام إن أسعار الزيت والسكر هتبدأ تنزل الأسبوع الجاي. وبشرى سارة لكل أصحاب بطاقات التموين، في أخبار عن فتح إضافة المواليد لبعض الفئات، يعني في انفراجة قريبة بإذن الله. نيجي بقى للبعبع اللي شاغل بال كل بيت، الذهب. يا جماعة الذهب النهاردة في حالة تذبذب وقلق. عالمياً السعر بيتحرك بسبب توترات السياسة، وفي مصر السعر لسه ماسك نفسه. ناس كتير بتسألني يا ملوكة نشتري ولا نبيع؟ النصيحة يا جماعة، الذهب دايماً مخزن قيمة. لو معاكي قرشين مش محتاجاهم دلوقتي، الذهب هو أضمن طريق. أما الدولار فالحمد لله في حالة استقرار في البنوك، وده مخلي السوق هادي شوية ومفيش قفزات مفاجأة تخوفنا. وعالمياً دونالد ترامب لسه بيعمل قلق بقراراته بخصوص الضرائب والتجارة، وده مخلي دول كبيرة زي الصين في حالة طوارئ، وإحنا طبعاً بنتأثر باللي بيحصل ده. أما حرب روسيا وأوكرانيا فالنهاردة دخلت فيها أسلحة تقيلة ومطورة، وده اللي مخلي أسعار البترول والغاز في العالم كله طايرة، فربنا يسترها على الاقتصاد العالمي الفترة الجاية. قبل ما نختم خلوا بالكم من الجو. الأرصاد حذرت من منخفض جوي جاي، وفي مطر هيضرب المحافظات الساحلية والقاهرة. الجو هيرجع يبرد جدا بالليل، فبلاش نخفف الهدوم وننخدع في شمس النهار عشان الدور اللي ماشي اليومين دول صعب جدا على الأطفال والكبار. وعلى السريع كده للأهلوية والزملكاوية، صفقات الشتاء بدأت تسخن، وفي لعيبة كبار هيغيروا قمصانهم الأيام الجاية. قولولي في التعليقات إيه رأيكم في صفقات فريقكم لحد دلوقتي؟ وقبل ما أمشي سؤال الفيديو، تحبوا أعمل لكم بث مباشر لايف ندردش فيه سوا؟ لو موافقين اكتبولي الساعة كام تكون مناسبة ليكم. دي كانت جولتنا الإخبارية النهاردة من قناة ملوكة. يا رب أكون قدرت أفيدكم وأوصل لكم المعلومة ببساطة. ما تنسوش اللايك والشير عشان الكل يستفيد، واستنوني في فيديو بكرة بأخبار جديدة وطازة. كنت معاكم ملوكة، سلام يا أحلى ناس في الدنيا.